Bonsoir tout le monde, je me présente, Rachid Younes, psychologue clinicien ici sur Casablanca. Inch'Allah, la thématique d'aujourd'hui, ça sera la dépression, الاكتئاب. شنو هي الطريقة ديال العلاج ديال الاكتئاب وشنو هما الأعراض ديالو. On va parler على الأعراض هما الأولين pour savoir déjà شكون هما الناس اللي كيتصابوا بالاكتئاب وشنو هما الحالات اللي خاصهم يمشيو عند لو بسيكياتر ولا لو بسيكولوج bien sûr. Alors بالنسبة le premier symptôme هو les idées noires يعني les idées noires يعني الافكار السوداء ومنهم les tentatives de suicide ce qui veut dire les idées suicidaires انه تفكر في كيجيو افكار ديال الانتحار. كاينه لا دوزيام دي شوز اللي هي العياء الشديد. لا تروزيام دي شوز اللي هي انه يكون عنده قله النوم. لا كاتريام دي شوز اللي هي انه تينقص من القيمه ديال راسو، تينقص ديما من القيمه ديال راسو. الحاجه الاخرى اللي هي انه التركيز ما تيبقاش عنده لدرجه انه ما تيبقاش يقدر ياخذ قرارات في الحياه ديالو. وفوالا، هادو سي لي سيمبتوم اللي خاصهم يكونوا على الاقل جوج سيمانات والانسان فيه هاد لي سيمبتوم وكيكونوا عنده يوميا لي سونتيمون دو تريستيس، هادشي كامل اللي قلت يكون عنده او موان جوج من هادشي اللي قلت يكونوا في النهار. وبوندون دو سومان تكون عنده هاد الحاله عاد باش تنقدروا نقولوا يمكن هاد السيد راه عنده اون ديبرسيون ولا اكتئاب وخاصو ضروري يمشي عند لو بسيكاتر ولا لو بسيكولوج. مانتونو كنشوفوا بان بزاف ديال الناس اللي هما تيجيو اون كونسلطاسيون بور لا ديبرسيون بيان سور تلقاهم بانهم مشاو سوا ايزون ديجا اسيي لي زونتي ديبريسور يعني ديجا مشاو عند لو بسيكياتر عطاهم الدويات وبقاو بوندون سنين وما كان حتى شي ايفوليسيون الا ما كان العكس. نورمالمون بالنسبه لا ديبرسيون باش كيقدر الانسان يتغلب عليها هي بلا بسيكوثيرابي سكي فو دير بجلسات نفسيه مع اخصائي في علم النفس. وبعض الحالات كتطلب انك يكون عندك واحد رونديفو عند البسيكياتر اللي هو اخصائي في الامراض العقليه باش كيعطيك لي زونتي ديبريسور اللي هما مضادين للاكتئاب في بعض الحالات ماشي في كل الحالات. لان الاكتئاب الا جينا نشوفوا هو حاله نفسيه نتيجه لواحد لو تروماتيزم اللي يقدر يتعرض ليه هذاك الانسان وما يقدر يخرج منه الا هضر على هذاك لو تروماتيزم وعلى داك الشيء اللي طرا ليه مع واحد الانسان صاحب الاختصاص باش يقدر يشوف الحياه بواحد لو كوتي بوزيتيف فيكو كانوا في الاول عنده لي زيدي سويسيدير وكان كيفكر في الموت وكان كينعزل وكان كيطيح من القيمه ديال راسو. الوغ هو محتاج بلوتو لواحد الناس اللي يقدروا يطلعوا ليه من القيمه ديالو ويقدروا يعطيوه دي شوز بوزيتيف باش كيخرج من هذاك الاكتئاب. الا بقى كياخذ لي زونتي ديبريسور بوندون اعوام واعوام وما كانتش كتكون واحد لا ثيرابي اللي هي جلسات نفسيه في نفس الوقت، ما عمره ما غادي يكون العلاج غادي تكون بحال هذاك الانسان تياخذ الدويات غير هكذاك. الدويات لي زونتي ديبريسور اللي تنهضروا عليهم ملي تنجيو نشوفوا ولا تنسولوا لي بارون ديال بعض لي بيرسون اللي تيمشيو يديو ولادهم عند لو بسيكياتر بانهم مالوغوزمون تيديوهم عند لو بسيكياتر باش كيقدروا ياخذوا هذاك الدواء ويدفعوا في لا ميتوال باش يرجع لهم لو رومبورسمون ديال لا ميتوال. وهكذا تيقدر ياخذ واحد الدواء لواحد لا مالادي اللي كتقدر تعالج مسائل اخرى بلوتو كو هذاك الدواء اللي ديجا كيرجع ليه في لا ميتوال. لو بوت هو ان ذاك الانسان يتعالج ماشي ان المده الزمنيه طوال ويبقى الانسان ياخذ الدواء وما يتعالجش. J'espère que j'ai été clair au niveau de toutes les informations les têtes au niveau de la dépression. Inch'Allah, je reviendrai avec une autre vidéo et chaque semaine, غادي تكون une thématique différente. Je vous souhaite de passer une très bonne soirée, très bon week-end et à la prochaine vidéo, Inch'Allah.